السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. هنتعرف مع بعض في الدرس على محتويات واجهة البرنامج. في البداية لو جينا هنا أعلى اليسار هلاقي عندي شريط الكويك اكسس تول بار، وده بيحتوي على مجموعة من الشورت كات ايكون اللي بتسهل عليا إجراء بعض المهام بشكل سريع أثناء العمل داخل البرنامج. زي كده لو حبيت أعمل بروجكت جديد أو أفتح بروجكت موجود عندي على الجهاز، أو أعمل سيف للشغل بتاعي وأنا شغال عشان لو الكهرباء قطعت. هلاقي هنا برضو عندي الأندو لو حابب أتراجع عن خطوة أو عدة خطوات عملتها في الشغل. هلاقي هنا عندي الريدو لو عايز أتقدم خطوة لقدام. من هنا برضو أقدر أغير في محتويات الشريط بحيث إن أنا أبدل الأدوات اللي فيه بأدوات تانية أو أزود الأدوات اللي فيه. بعد كده في المنتصف هنا عندي هلاقي شريط العنوان، وده بيكون مكتوب فيه اسم البروجكت اللي مفتوح. جنبه هلاقي عندي مكان للسيرش أقدر أبحث فيه عن أي أداة من أدوات البرنامج لو مش عارف أوصل لها. نيجي بعد كده لشريط القوائم الرئيسية. في الحقيقة إن الأدوات في البرو مرتبة بشكل منظم بيسهل عليا الوصول لأي أداة بكل سهولة. فهنلاحظ هنا عندي إن كل قائمة بتحتوي على شريط من الأدوات، وشريط الأدوات بيحتوي على مجموعات من الأدوات. فمثلا هنلاحظ هنا على سبيل المثال إن الأدوات اللي بستخدمها في تحديد العناصر على الخريطة عندي موجودة في قائمة ماب في مجموعة أدوات سيلكشن، فأقدر أختار أداة التحديد اللي أنا عايزها بكل سهولة. برضو لو جينا هنا على قائمة insert هنلاقي جواها أيضا شريط من الأدوات مقسم إلى مجموعات. هاجي هنا من مجموعة أدوات بروجكت هلاقي عندي حاجة اسمها نيو ماب، أقدر أفتح منها النموذج اللي أنا عايزه، سواء كان الماب أفتح نموذج ماب تاني غير اللي مفتوح أو أفتح نموذج الجلوبال سين أو اللوكال سين وهكذا. وطبعا هنشرح كل أداة من الأدوات لما نيجي نستخدمها. لو جينا هنا في يمين الشاشة هلاقي عندي قائمة، القائمة مرتبطة بالأدوات اللي في البرنامج عموما. فلما أجي أختار أي أداة من أدوات البرنامج هلاقي عندي اتفتح للأداة قائمة في الجزء فيها الخصائص اللي بقدر أنفذها من خلال الأداة فالأداة الواحدة بتعمل لي أكتر من وظيفة في الشغل بتاعي، ومن خلال القائمة بختار الوظيفة اللي أنا عايز أطبقها على الشغل بتاعي. أقدر كمان أفتح كذا قائمة جنب بعض وأبدل منهم من الجزء اللي تحت بدل ما أروح أدور على الأداة في كل مرة ممكن أوصلها من الجزء بكل سهولة عندي. طيب لو أنا قفلت القائمة اللي هي على سبيل المثال قائمة كتالوج، لو أنا قفلتها أقدر أجيبها تاني من فيو، هلاقي عندي كتالوج بين أقدر أجيبها بكل سهولة. طيب ممكن ما ثبتهاش بالشكل لو أنا عايز مساحة أكبر من الشاشة عندي بتاعت الخرائط. طيب لو انتقلنا ليسار الشاشة هلاقي هنا عندي قائمة اسمها Contents بتظهر فيها الطبقات المفتوحة داخل البرنامج. يعني هنا أنا عندي خريطة توبوغرافية للعالم مفتوحة بيز ماب، ومفتوح كمان خريطة لمرتفعات سطح الأرض. لو أنا جيت مسكت الخريطة التوبوغرافية سحبتها تحت خريطة المرتفعات هلاقي عندي محتويات الطبقة اختفت تحت محتويات الطبقة بتاعة المرتفعات. فبالشكل أقدر أرتب الطبقات فوق بعضها بحيث إن ما تغطيش معالم طبقة تانية، وأقدر كمان من خلالها إن أنا أظهر وأخفي الطبقات في البرنامج عن طريق علامة الصح طيب الطبقات اللي مفتوحة عندي في البرنامج مفتوحة على الماب اللي موجودة عندي فأنا لو جيت عملت ماب تانية هتظهر هنا عندي برضو الماب التانية وبداخلها الطبقات الموجودة. طيب نيجي لأهم جزء عندي في البرنامج وهو نافذة الماب اللي مفتوحة قدامنا فأقدر أسميها Display Area لأن من خلالها أستطيع أن أنا أعرض البيانات المكانية عندي على البرنامج، أو أقدر أسميها Digitizing Area
لأني من خلالها أقدر أرسم الظاهرات على الطبقات الموجودة عندي. ولو بصينا تحت هنا هنلاقي فيه شريط، الشريط دوت فيه مجموعة من المهام اللي بتتفاعل مع نافذة الماب اللي عندي. يعني على سبيل المثال هلاقي هنا المستطيل دوت في مقياس الرسم عندي اللي أنا واقف عليه، فهلاحظ هنا إن كل ما أجي أعمل زوم إن مقياس الرسم بيتغير سواء بالزيادة أو بالنقصان. ولو جينا هنا هلاقي عندي اختيارات كتير لمقياس الرسم، أقدر أختار المقياس اللي أنا عايزه. وهنا أيضا هلاقي عندي مجموعة من الأدوات هناخدها بالتفصيل لما نيجي نستخدمها. هنا في الجزء دوت هلاقي عندي الإحداثيات، إحداث الإكس وإحداث الواي، فكل نقطة على سطح الأرض ليها إحداثي، فكل ما أحرك الماوس هلاقي إن الإحداثيات بتتغير، لأن النقطة اللي بتيجي عليها الماوس بيكتب إحداثياتها. وأقدر من هنا كمان أغير نظام الإحداثيات، يعني هنا نظام الإحداثيات بالدرجات العشرية أنا أقدر أخليه بالمتر فيظهر عندي بالشكل اللي قدامنا ده، أو مثلا أقدر أخليه بنظام الدرجات والدقايق والثواني فيظهر بالشكل اللي قدامنا ده، وهكذا. هنا برضو هلاقي عندي selected features، ودي لما أجي أحدد حاجات على الخريطة ألاقي بيظهر لي عددهم هنا. وهنا لو حبيت إن أنا أوقف الرسم على الماب أخلي اللوحة للعرض بس، وهنا لو حبيت إن أنا أعمل ريفرش للخريطة والبرنامج عندي بس. وبكده يكون انتهى درسنا، أشوفكم الدرس اللي جاي.